عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في الفيديو ده انا هتكلم عن المحاضره الخامسه في سلسله ازاي تقدر تحصل على 30 نقطه كل يوم، وعنوان المحاضره دي هاو تو تريد اوردر بلوك، او ازاي اقدر اتريد الاوردر بلوك. طبعا المحاضره دي هتكون خاصه بالبرايس اكشن بتاع يوم الجمعه 11/7/2025، ومن حيث كده انا هدخل في السلايد الاولى. طيب ده الفريم اليومي للناسداك، وبالتالي انا هسالك دلوقتي واقول لك انت شايف ايه دلوقتي على الفريم اليومي. طبعا مش محتاج اقول لك اي سؤال انا اساله لك، لازم توقف الفيديو وتجاوب على السؤال ده وتشوف هل الاجابه بتاعتك صحيحه ولا اجابه خاطئه. جميل جدا، انا هدخل على السلايد الثانيه. طبعا الإجابة هي إن أنا عندي هنا ديلي أوردر بلوك على الفريم اليومي، وهي الشمعة السوداء قبل الانطلاقة السعرية اللي موجودة هنا. طيب ليه ده أوردر بلوك؟ بكل بساطة أنواع الأوردر بلوك عندي كتير جدا جدا جدا، ولكن الأوردر بلوك ده اسمه Change in State of Delivery. يعني إيه كلمة Change in State of Delivery؟ بكل بساطة لو تاخد بالك الشمعة دي الدليفري اللي كان بيعرضوا عليا الماركت كان باي سايد دليفري أو دليفري صاعد. الدليفري في الشمعة دي نفس الكلام، دليفري صاعد. جت الشمعة دي نزلت اتريدت لديسكاونت اري اللي هو الفير فاليو جاب اللي كانت موجودة هنا، والسعر من بعدها نزل سحب قاع الشمعة دي اللي هي الشمعة السوداء دي، والسعر صعد للأعلى بقوة، عمل لي ماركت استراكشر شيفت او عمل لي بريك اوف استراكشر، وبالتالي شفنا في الشمعة دي والشمعة دي السعر كسر لي السوينج هاي ده. بس كده؟ لا، السعر بعد ما كسر لي السوينج هاي ده ساب لي فير فاليو جاب ما بين الشمعه السوداء اللي موجوده هنا والشمعه الزرقاء اللي موجوده هنا. يعني ايه فير فاليو جاب؟ يعني قمه الشمعه دي ما حصلش بينها تلامس ما بين قاع الشمعه الثالثه، وبالتالي السيبريشن اللي موجود هنا ما بين قاع الشمعه الثالثه وقمه الشمعه الاولى ده اسمه فير فاليو جاب. طيب ليه اسمه تشينج ان ستيت اوف ديليفري؟ لان الشمعه دي اثناء تكوينها كان تكوينها هابط، وبالتالي السعر في الشمعه دي والشمعه دي غير اتجاه الدليفري الى اتجاه صاعد، وبالتالي الشمعه دي اتحولت معايا لاوردر بلوك من نوع تشينج ان ستيت اوف ديليفري. وبالتالي لو تاخد بالك في اخر 3 محاضرات انا ما استخدمتش غير بي دي اري واحد فقط لا غير، وهو الشمعه اللي موجوده هنا. لو تاخد بالك السعر تفاعل معاها هنا مره، نزل لها الثانيه، وهنا نزل لها المره الثالثه في الاغلاق الاسبوعي يوم الجمعه. يعني انا بحاول على قد ما اقدر اخلي لك الموضوع سيمبل بسيط مش معقد، وبالتالي انا بستخدم بي دي اري واحد فقط لا غير، وحرفيا انت مش محتاج في التداول اكتر من بي دي اري واحد فقط تكون انت فاهمه، تكون انت مرتاح في التعامل معاه، ما يحتويش على كتير من الاجزاء المتحركه زي الميتيجيشن بلوك والبريكر بلوك والكلام ده كله، في كتير من الاجزاء المتحركه، فبالتالي هيصعب عليك استخدامه وهتعاني كتير وانت بتستخدمه. انما الاوردر بلوك هو شروطه واضحه، شروطه بسيطه، ما فيهوش اي لخبطه. وبالتالي في اخر 3 محاضرات هتلاقيني ما استخدمتش غير الاوبننج برايس بتاع الشمعه دي فقط لا غير، لان حقيقي انا ما كنتش محتاج غيره عشان اخش اي تريد. جميل جدا. وطالما انا هنا بستخدم الفريم اليومي اذا لازم انزل لفريم اصغر وابتدي اشوف الصوره اوضح واشوف اماكن السيوله بتاعتي موجوده فين. نخش على السلايد اللي بعديها. ده فريم الساعه، وعندي اللاين الازرق اللي موجود هنا هو الديلي اوردر بلوك، وبالتالي هسالك سؤال واقول لك انت شايف ايه قدامك دلوقتي. طبعا مش محتاج اقول لك انك لازم توقف الفيديو وتجاوب في دماغك وتقول انت شايف ايه، وتشوف هل الاجابه بتاعتك كانت صحيحه ولا اجابه غلط. جميل جدا، هدخل على السلايد اللي بعديها. لو تاخد بالك انا عندي القاعده والقاعده كانوا عباره عن ريلاتيف ايكوال لو، السعر النزل يوم الجمعه لكويد السيل سايد اللي موجود هنا. وبما ان انا تحيزي اليومي وتحيزي الاسبوعي بولش، والفلو بتاعي كمان على الناسداك كان الفلو ده بولش، اذا من البديهي ان انا استنى صفقات شرائيه، بس امتى؟ بعد سحب السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. بالتالي عشان اعرف السيل سايد اللي اتسحب ده اتسحب امتى والتريد بتاعتي هدخلها امتى، اكيد مش هينفع اعتمد على فريم الساعه، اكيد لازم انزل على فريم اصغر وابتدي اشوف الصوره بشكل اوضح عن طريق الجلسات. جميل جدا، نخش على السلايد اللي بعديها. ده فريم ال5 دقائق زي ما انت شايف. طبعا مقسم لك الشرط عندي على مواعيد الجلسات. طبعا زي ما انا قلت لك ان انا عندي جلسه اسيا تبدا الساعه 8 مساء تنتهي الساعه 12 صباحا، جلسه لندن تبدا الساعه 2 صباحا تنتهي 5 صباحا. طبعا مش محتاج اقول لك كل التوقيتات اللي انا بقول لك عليها دي بتوقيت نيويورك يو تي سي -4. طبعا في كل جلسه مهمه عندي لازم اعرف فين الهاي واللو بتاع كل سيشن، عشان بناء على الهاي واللو بتاع كل سيشن هبتدي ابني التحيز بتاعي بناء على حركه الفريم الاسبوعي. جميل جدا. لو دخلت على السلايد اللي بعديها هتاخد بالك ان انا عندي جلسه اسيا بدات من هنا، السعر نزل بانهيار وبقوه،
استهدافا للسيل سايد ليكويديتي اللي موجود على فريم الساعه، وفي نفس الوقت السعر نزل وتفاعل مع الديلي اوردر بلوك اللي هو بالخط الازرق هنا. جميل جدا. طب جلسه لندن عملت ايه؟ جلسه لندن زي ما انت شايف السعر هنا وصل للفير فاليو جاب السلبيه اللي موجوده هنا، والسعر ابتدى ينزل للاسفل، لكن مع مراعاه بعد ما السعر انتهى من جلسه لندن اللي هو الساعه 5 صباحا بتوقيت نيويورك، السعر خرج من التوقيت ده في البريك والسعر نزل سحب لي قاع جلسه لندن بالشكل ده. وبالتالي لو انا جيت اعمل ميكس للمعلومات اللي معايا هلاقي ان السعر في جلسه اسيا نزل تريد الاوردر بلوك اللي على فريم اليومي، بس كده لا، نزل كمان سحب لي السيل سايد اللي موجود على فريم الساعه. طيب لما دخلت في البريك السعر نزل وسحب لي السيل سايد اللي موجود هنا بتاع قاع جلسه لندن. اذا من الطبيعي ومن البديهي لو السعر نزل سحب لي السيل سايد اللي موجود على فريم الساعه ونزل تفاعل مع الاوردر بلوك اللي موجود على الفريم اليومي، وفي نفس الوقت السعر نزل بعد جلسه لندن ما خلصت والسعر نزل سحب لي القاعده، لازم في جلسه نيويورك اشوف بولش سيت اب بيتكون. ليه؟ لان انا عندي كونفلونس من سحب السيوله اللي موجود هنا، تفاعل السعر مع الديلي اوردر بلوك اللي موجود هنا، السعر كون لي لو هاي لو، يعني السعر هنا تفاعل مع منطقه الاو تي اي والسعر ابتدى يصعد زي ما انت شايف. وفي نفس الوقت السعر لما وصل للاو تي اي ما وصلش لمستوى عشوائي، لا بالعكس ده نزل وسحب لي قاع جلسه لندن. طيب لما اجي اعمل ميكس للمعلومات دي كلها والاقي ان انا التحيز بتاع الفريم الاسبوعي بتاعي صاعد، التحيز بتاع الفريم اليومي صاعد، السعر تفاعل مع الاوردر بلوك اللي موجود على الفريم اليومي، السعر نزل سحب السيل سايد ليكويديتي اللي موجود على فريم الساعه، اذا كل الاكسبكتيشنز بتاعتي لازم تكون بولش. جميل جدا. لو دخلت على السلايد اللي بعديها زي ما انت شايف انا هنا على فريم الدقيقه، عندي هنا التوقيت بتاع الساعة 9:30 للساعة 11 وهو التوقيت بتاع افتتاح السوق الأمريكية. لو تاخد بالك السعر نزل تريد للندن لو هنا والسعر ابتدى يصعد للأعلى. طبعا أثناء صعود السعر للأعلى السعر عمل لي هنا ماركت ستراكشر شيفت عند السوينج هاي اللي موجودة هنا، السعر عمل لي ماركت ستراكشر شيفت والسعر صعد بقوة للأعلى. طبعا لو السعر صعد بقوه للاعلى انت فاهم السعر هيروح فين، يعني اقل حاجه وابسط تارجت السعر ممكن يوصل له هو اللندن هاي. وبالتالي لو انا هدخل على السلايد اللي بعديها هتلاقيني استخدمت الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا، استنيت السعر يكسرها وابتدى السعر يصعد، وبالتالي الانتري بتاعتي كانت عباره عن ان السعر يكسر الجاب السلبيه اللي موجوده هنا وينزل يعمل ريتريس عليها. اول ما السعر عمل لي ريتريسمنت كنت انا داخل من هنا واستهدفت قمه جلسه لندن. جميل جدا. هخش بقى على السلايد اللي بعديها. طبعا هتلاقي عندي الجاب اللي اتحولت لانفرجن فير فاليو جاب كانت هي الانتري بوينت بتاعتي من هنا، الستوب لوس بتاعي كان تحت ال 50% من الجاب اللي موجوده هنا على فريم الدقيقه. طبعا استهدافي كان 41 نقطه، يعني اعلى من قمه جلسه لندن تقريبا بسبع نقط. الخروج بتاعي كان عند الشمعه اللي موجوده هنا. طبعا زي ما قلت لك ومش محتاج اقول لك ان ال 30 نقطه ده شيء بسيط سهل جدا جدا تقدر توصل له، ولكن عشان السيت اب ده اتكون في نهايه الاسبوع وخصوصا يوم الجمعه، فانا كنت شايف ان يوم الجمعه السعر كان ممكن يمشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، وبالتالي ما حبيتش اخلي الاستهداف بعيد ل 50 و60 نقطه واكتفيت بال 40 نقطه. طبعا مش محتاج اكرر عليك واقول لك ان اهم شيء اثناء دخولك للماركت تدخل بليميت اوردر، وبالتالي الباي ليميت بتاعي كان من الجاب اللي موجوده هنا، البروفيت بتاعي كان موجود هنا، الستوب لوس بتاعي كان موجود هنا. وبكده انا انتهيت من المحاضره. هسيبكم دلوقتي مع التريد لايف على الماركت. طبعا مش محتاج اقول لك ان التريد دي متسجله على الميتا تريدر. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وان شاء الله الاسبوع ده يكون اسبوع موفق عليكم جميعا كده يا رب.